في هاد التجربة ديال السياقه قررت انها ما تكونش عادية وانني نختار نكون في بلاصة واحد باغي يكسب هاد la Fiat 600 e. التحدي هو اننا نلقاو شي بلاصة منين نشارجيو ليها الكهرباء بطريقة مجانيه. ال volant ديال la 600 e الدراري راه كيدير قطيعة مع les volants اللي كانوا عند الفنات، حتى les touches راه نفس الهضرة اللي قلت على هاد les touches هادو. كاينش ديك هنايا، عندك واحد البويطينه كتطلع كتهبط، حتى من الكلاكسون سمع معايا. المهم انا خديت واحد quelques conseils كيفاش خصها تصاك، donc تتكليكي مزيان، ما كاينش ديك تسناوهاش. كاين la boîte à vitesses ديالنا، كدير marche arrière وهنايا كتنزل frein à main. العنوان ديال المرحلة الخوت عرفتي شنو هو؟ هو السكات، واحد الاحساس غريب. حتى في au niveau ديال الحفاري وداك الشيء y a pas de souci. كتقرا les panneaux، هادي مزيانه، يعني هضره كديسا راسك، راه ماشي option جديده. دابا حنا الخوت راه حنا كنصوبوا المستقبل، باش تعرفوا هذا هو المستقبل. دابا مرحبا بكم في المستقبل ديال السيارات بالمغرب. نحس براسي صراحة مغبونين صراحه، الناس اللي المدينة والديلي الديلي راه صالح عليها الدراري هذا الشيء صراحه. شوف لي طلع، شوف ما كتحس لا بتعنعين لا والو، هي بوحدها عارفه اش كدير. والله سكان ثابته. الله اوه بزاف شي حوايج ما كنتوقعهمش منها كديرهم، حتى بات عندها في الارض وحتى جاوب معاك ولا دوره كتحس بها معاك. خويا النهار اللي راهنت على فياط ما خابش الظن ديالي. كتحس بها خدامه معاك، عارفه شنو باغي، كتسبقك دايما هي بخطوه. Sur le rond-point, puis tournez à gauche. احنا اختي غنديرو هادشي، يديك تاكل تبدا تقيس هاد البطولة هادي. انا عاوتاني قصت، ممكن في l'embouteillage تخدم بها بسهوله. شوف ماشي faut penser sérieusement، فتنا مرحلة التفكير الجدي في الكهرباء، دابا في مرحلة كيفاش تشري الكهرباء. ما ساخيش ننزل، اول مرة كنسوق في طنجه وما ساخيش ننزل، لانه مع l'embouteillage وشوية الزحام والعموريه كتبغي اقرب مسافة باش توصل لبلاصتك. دير mode sport باش تشوفو طلع. ها يا المعلم، عرفتي ال volant تيقصح في يديك، الطوموبيله كتخدم معاك صراحه. الا بديتي احتاجتيه في شي embouteillage شي حاجة ça marche، حتى شي طلعات الا بديت هادي. والله ما عرفت اخوت باش تحتاج هاد ال sport، ولكن الا احتاجتو هاد وصلنا سوكو الطو ولقينا بانه الشحن مجاني كيف ما هو مبين في l'affiche ديالو. نزلنا ال parking sous-sol فين كاين الشحن المجاني وحنا نتوجهوا مباشرة la borne électrique ديالنا. Donc الاخوان شوف راك انت صايق فابور. وكيجي معاه الخوت حتى l'adaptateur الا بغيتي شي نهار تشارجيها في الدار بلا ما تمشي ل des points de recharge اللي هما extérieurs. وهكا نقدروا نقولوا اننا ربحنا التحدي. كانت هذه هي la Fiat 600 e، لاول مرة كنكتشفها، كنعرفها راه كاينه في المغرب وكنتعمق فيها. كان معكم احمد امداسي، حلقة اخرى من حلقات امداسي cars. السلام عليكم.